يعلم الجميع قوة البنادق ذات الماسورة المزدوجة، لأن الرصاصة التي أطلقتها البندقية تحتوي على عدة مقذوفات صغيرة. القوة القاتلة من مسافة قريبة مرعبة، لكن سعة رصاصة البندقية العامة صغيرة نسبياً. قوة نارية متواصلة ضعيفة. من أجل زيادة قدرة رصاصة البندقية، تستخدم بعض البنادق تغذية الأسطوانة، وهذه البنادق عالية السعة، قادرة على احتلال مركز مهيمن. يجب أن يكون هناك بندقية DB12. في هذا الفيديو دعنا نكتشف ذلك. DB12 برميل مزدوج. قبل أن يبدأ الفيديو، يمكن للأصدقاء الجدد النقر الاشتراك. يمكنك مشاهدة مقاطع الفيديو السابقة. لا تفوت المحتوى المثير في المستقبل. في ألعاب رماية الشعبية في السنوات الأخيرة، يمكننا تجربة الكثير من الأسلحة النارية، بما في ذلك الكثير من البنادق. وهناك بندقية خاصة تسمى DBS. يجب أن يتأثر الجميع. النموذج الأولي لهذا DBS هو بندقية DB12. DB12 هو منتج تم تطويره وإنتاجه بواسطة شركة أمريكان ستاندرد مانيفاكتشرنج كامباني. بندقية رش مزدوجة الماسورة غير مدعومة. يعود تاريخ البندقية المزدوجة إلى عام 1875. بدأ التصميم والإنتاج بالفعل. البنادق كانت موجودة منذ فترة، لكن التصميم جنباً إلى جنب أو من أعلى إلى أسفل يفتح أفكاراً جديدة. DB12 هو الأكثر ابتكاراً من بين البنادق ذات الماسورة المزدوجة. يطلق المسدس بنادق عيار 12. يشبه إلى حد كبير بندقية KSG-12. فقط DB12 لديه برميلان، وKSG-12 لديه برميل واحد فقط. البندقية ذات الماسورة المزدوجة هي تصميم نادر. من السهل إعطاء شعور معقد وضخم للغاية، لكن بفضل الهيكل غير المدعوم، يمكن تقصير طول البندقية بشكل فعال. إذن، الطول الإجمالي لDB12 هو 74.9 سنتيمتراً فقط. يبلغ طول البرميل 48 سنتيمتراً. يزن 4.4 كيلوغراما. الحجم والوزن يسهل حملهما نسبياً. من الكمامة يمكننا أن نرى: لا تحتوي هذه البندقية على برميلين فقط. يوجد أيضاً صندوقان للرصاص أدنى. يمكن لكل مجلة أن تحتوي على 7 طلقات بإجمالي 14 طلقة. كما توجد رصاصة واحدة في كل برميل بإجمالي 16 رصاصة. بالنسبة لبنادق الرش الأخرى ذات السعة المستديرة أو الثلاثة، سعة ذخيرة DB12 كبيرة جداً. أثناء اختبار تصميم النطاق، أطلق مطلق النار 16 طلقة في 6 ثوان فقط. معدل إطلاق النار هذا أسرع بكثير من البنادق العادية. لا يهدف تصميم صندوق القنبلة المزدوجة مزدوج الماسورة DB12 إلى إطلاق رصاصتين في وقت واحد، ولكن لجعلها تحمل المزيد من القنابل. على الرغم من أن البندقية تستخدم تصميماً مزدوج الماسورة، لكن في الواقع يمكنها فقط إطلاق رصاصة واحدة في كل مرة. بعد سحب الزناد أثناء إطلاق النار، ستطلق رصاصة. اسحب الزناد مرة أخرى لإطلاق الرصاصة الموجودة في الغرفة من البرميل الآخر، ومع ذلك يمكن أن يوفر كل تحميل رصاصاً لكل من البراميل في نفس الوقت. معدل إطلاق النار لا يزال يتحسن بشكل كبير. يتم تقسيم جهاز استقبال البندقية إلى قسمين. النصف الأول مصنوع من البوليمر. الجزء الخلفي مصنوع من سبائك الألومنيوم، مصنوعة من قطعة واحدة من الألومنيوم الصلب المستخدم في صناعة الطائرات. مؤكسد على السطح. كانت هناك تجارب وضع DB12 في صندوق تسخين خاص، يسخن إلى حوالي 50 درجة مئوية، ثم يخرجها مطلق النار بالقفازات ويطلق النار على الفور. أطلقت بشكل طبيعي وأطلقت جميع البنادق. ثم تم إجراء اختبار الفريزر. ضع DB12 في الثلاجة وقم بتجميده حتى -40 درجة مئوية. لا يزال من الممكن إطلاق النار على الفور. لا يوجد فشل في المكونات بسبب انخفاض درجة الحرارة. الأكثر إثارة للاهتمام: تفاصيل تصميم DB12 مناسبة جدا لاتجاه العصر. يوجد رمز QR محفور على ظهر جهاز الاستقبال. امسح رمز الاستجابة السريعة ضوئيا للانتقال مباشرة إلى موقع الشركة على اللينك. تعرف على المعلمات التفصيلية لهذه البندقية. مواكبة اتجاه العصر. توجد خطافات حبال على جانبي فوهة DB12. مناسب لعملية اليد اليمنى واليسرى. تتميز قبضة المسدس بزاوية قبضة مماثلة للطراز M1911 لقبضة مريحة. ويتم دمج المقبض والسهم، مما يقلل من اهتزاز الذراع عند التصوير. تم تجهيز الكمامة أيضاً بحلقة روتشو. يمكنك أيضاً تغيير الطرز الأخرى وفقاً لتفضيلاتك. سكة بكتين ذات 34 فتحة فوق المسدس. توجد فجوة في المنتصف يمكن استخدامها كجهاز رؤية آلي بسيط. توجد أيضاً قضبان بكتين ذات 7 فتحات تحت واقية.
يبدو مظهر المسدس بالكامل كمزيج من بندقيتين من طراز بولبر. ثم أضاف قبضة عمودية يمكن أن تقلل بشكل فعال معظم الارتداد. يوفر ثباتا أفضل أثناء التصوير المستمر. يمكن تثبيت السكة في الأعلى بمنظار مما يجعل التصوير أكثر دقة. في اختبار الدقة، أطلق مطلق النار طلقات مستمرة على أهداف مثل زجاجات المياه والبطيخ في فترة زمنية قصيرة تقريبا بدون أخطاء تصيب جميعها الهدف. تجلب القوة العظيمة أيضا ارتدادا لا يطاق عند التصوير. يتميز ديب بي 1-2 بنابضين أسفل وسادات بعقد مطاطية يمكن أن تكون بمثابة وسادة للوزن الخلفي عندما يطلق مطلق النار. على الرغم من أن تصميم ديب بي 1-2 طليعي للغاية، لكن يمكننا استخدام الكثير من البنادق المماثلة. العثور على القواسم المشتركة بينهما مثل KSG وUTAS شرطة 1-5. حتى في وقت سابق نيوستاد 2000. نيوستاد 2000 هي شركة جنوب أفريقية تابعة لشركة تويلا وورمري. بندقية تعمل بمضخة بولبر تم تصميمها في عام 2000. يزن البندقية الفارغة 3.9 كيلوغراما فقط. لديه أيضا تصميم خال من الدعم، لذلك يبلغ طول البندقية 690 ملم فقط، وهو أقصر من ديب بي 1-2. ولكن لا يزال من الممكن أن يكون لها برميل بطول 571.5 ملم. ومع ذلك لا يزال البندقية مختلفا تماما عن ديب بي 1-2 في المظهر. ما أريد أن أقوله هو الأكثر تشابها مع ديب بي 1-2 أو بندقية KSG المذكورة في بداية الفيديو الخاص بنا. كلاهما عبارة عن بنادق عمل مضخة غير مدعومة. لكن لا يحتوي ديب بي 1-2 على مجلتين أنبوبيتين فحسب، بل يحتوي أيضا على برميلين. يحتوي KSG أيضا على برميلين، ولكن كلاهما يغذي نفس البرميل. لذا يبدو ديب بي 1-2 أشبه بنسخة ثنائية الأنابيب من KSG، على الرغم من وجود العديد من أوجه التشابه في المظهر والهيكل. ومع ذلك لا يزال هناك فرق كبير في مفهوم التصميم بين الاثنين. الشركة المصنعة لتصميم KSG هي كالتاي، كما أنه أول عمل للشركة في مجال البنادق. الغرض الأصلي من التصميم هو التعامل بشكل أساسي مع عمليات إنفاذ القانون. لذلك فإن الكل أكثر إحكاما وخفة الوزن، وهو مناسب جدا للحمل. شعلة كمامة عند إطلاق النار صغيرة أيضا، والتي يمكن أن توفر بعض الإخفاء. في الوقت الحاضر تم تجهيزها لفرنسا وبريطانيا وكوريا الجنوبية إلخ إنفاذ القانون وحتى القوات الخاصة في بلدان متعددة. من ناحية أخرى تستهدف ديب بي 1-2 بشكل أساسي السوق المدنية. يمكن استخدامها للدفاع عن النفس في المنزل أو الصيد، ولكن يمكن رؤيته من مظهر وأداء النواة الصلبة. قوتها النارية أقوى بكثير من KSG حتى للمستخدمين المبتدئين. بعد تدريب بسيط يمكن أيضا القيام بذلك في 8 ثوان. أطلقت 16 طلقة. قد يكون الجانب السلبي الوحيد هو الوزن الأثقل قليلا. ليس من الملائم حملها مثل KSG. بعد الحديث عن السعر لنتحدث عن السعر. نعلم جميعا سعر ديب بي 1-2 فقط حوالي $1400، لكن سعر الوحدة لKSG هو $990 فقط، وهو أرخص $400 من ديب بي 1-2. ربما يكون هذا هو السبب الرئيسي وراء ارتفاع مبيعات KSG عن ديب بي 1-2. تم إنتاج ديب بي 1-2 منذ عام 2015. عدد المبيعات المسجلة ليس كثيرا. تدعي الشركة المصنعة أنه تم إجراء أكثر من 500 فقط. ومع ذلك بشكل عام لا يزال ديب بي 1-2 بندقية صيد جيدة جدا. إنه حجم ووزن جيد. حسنا، حول إدخال بندقية ديب بي 1-2 ينتهي هنا. إذا كان هناك نقص في المقدمة يرجى الحضور إلى منطقة التعليق للمناقشة وترك رسالة. شكرا للمشاهدة. أراك المرة القادمة.